سلام سلام البنات ومرحبا بكم على قناتي، نتمنى كامل تكونوا بخير. نرحب بكم كامل بالمشتركات الجدد، بالمشتركين اللي عندهم معايا دوكا عامين، نقول لهم مرحبا بكم ونورتوني جميعا. حبيت نبدا la vidéo تاع اليوم بهاد المناظر الخلابه. donc هاد la vidéo درتها لي une cousine، donc نقولها merci merci beaucoup beaucoup لينا. واش نقول لكم، الفرحة اللي كانت في قلوبنا هاد الايامات ما توصفش. ودوكا رايحين نجوزو للوصفه اللي موحال اي قبيلي يستغنى منها في هاد c'est-à-dire الحالة كي يكون ثلج، كي يكون البرد. وصفه جد اقتصادية، وجبتكم هاد la méthode اللي درتها déjà معكم في واحد la vidéo، اللي هي عجينه المسمن ولا عجينه احدر ولا فحدر ولا كيفاش محاجب، كيفاش حبيتو. donc بال micro-ondes. السر الاول في هاد الوصفة اللي هي العجينة. alors العجينة ما لازمش تزيدوا لها الملحة دوكا، وما لازمش تكون جارية. donc شوفوا معايا، راني نزيد شوية بشوية الماء باش تكون vraiment vraiment تكون قاصحة. donc لازم العجينة تاعكم تكون قاصحة ولا moyenne، ولا لازم تكون moyenne maximum. c'est-à-dire لو كان نديرو un excès d'eau هكا ما لازمش يكون بزاف. donc انا شوفوا درتها قاصحة باش كي نبدا نخدم فيها نتحكم فيها، فهمتوني؟ la consistance تبالكم في la vidéo. انا واش درت، خليتها ترتاح 10 دقائق. تقدروا تخلوها ليلة كاملة، تقدروا تخلوها 10 دقائق، تقدروا تخليوها un quart d'heure كيما حبيتو. فضلا وليس امرا، حبيت برك نفكركم ونقول لكم خلوني j'aime على la vidéo وتعليق هكا باش توصل لعدد اكبر من الناس. العجينة تاعي بعد ما ريحت، حبيت برك نحيها من ال sachet ونديرها في الطبسي. donc درتها هكا كره، شوفوا كيفاش راهي. ودوكا en un quart d'heure رايحين تشوفوا la différence تاعها. alors درتها هكا une boule وخليتها في هاد الطبسي، غلفتها ب le sachet تاعها ودرتها 20 secondes maximum 25 secondes. alors خير تبداو 20 secondes، 20 secondes درتها داخل ال micro-ondes. وكي خرجتها شوفوا سبحان الله déjà بدات تتبدل. واش ندير انا؟ رايحة نفتحها شوية ونزيدها ملعقة كبيرة نتاع الماء، voilà à peu près. واش ندير؟ ما نعجنهاش، نسيي كيفاش ندخل الماء هذا للعجينه. هذا ما كان. Pour moi, هاد la méthode c'est une révolution parce que دوكا ما نشكي ما يوجعني حتى حاجة. كي نحب ندير مسمن ولا directement نقول اي لازم نديرها بال micro-ondes. وتاني كما قلت لهم، ما قلتهاش لكم، بصح لازم النوعية تاع سميد تكون جيدة. هذه هي. donc même si بال micro-ondes ولا بلا micro-ondes، donc هاد النوع من العجائن لازم السميد يكون مطاطي، donc لازم يكون يطلق في الجلوتين تاعو. انا خلاص درتها في ال micro-ondes une deuxième fois، ودركا نسيي كيفاش نفتحها تانيك وندخل فيها الملعقه الكبيرة نتاع الماء. Alors cette opération je vais la répéter 3 ou 4 fois. نتوما تقدروا لو كان درتو العجينة الاولية الاولانية، donc لو كان درتو العجينة الاولانية جارية، je pense رايحة كي تشوفوا العجينة بدات تتلاصق تحبسوا وديروا لها الملح، فهمتوني؟ ولكن اذا شفتوا بلي العجينة مازال ما تتلاصقش، donc زيدوا une autre étape. donc au lieu انا هنايا درت 4، نتوما تقدروا ديروا 5 ولا تقدروا ديروا 3 ولا تقدروا ديروا 2. donc نتوما والعجينه تاعكم كيفاش درتوها. و l'idéal idéal idéal قلت لكم لازم تحكموا فيها باش تشوفوا كيفاش، c'est-à-dire نتوما اللي تحكموا فيها ماشي العجينة. لو كان ديروها جارية رايحين تحصلوا فيها. donc ردوا بالكم يا البنات، و il faut écouter ces conseils quand même pour que vous réussissiez votre pâte. هنا راني زدت الملعقه الثالثة نتاع الماء. Toujours نسيي كيفاش ندخلها مليح مليح داخل العجينة، ونزيدها une dernière fois في ال micro-ondes. Voilà، اللي راهي في الانستغرام عليها غير ضربت donc على الصفحة تاعي، donc صابرينا DZ Life. تما نبارطاجي vraiment des trucs sympas sur le quotidien، الامهات surtout. Donc je partage beaucoup beaucoup de trucs اللي نديرهم مع ولادي، surtout كي مرضوا ولا كي يكونوا فرحانين. Donc je partage donc presque tous les états. نتوما غير تابعوني فيها، ونايا نسيي كيفاش نجيب لكم محتوى يكون toujours toujours محتوى اللي يفيدكم، ماشي محتوى اللي ما عنده حتى اي علاقة مع الاخلاق ولا هذا. خلاص، العجينة تاعي راني جوزتها في ال micro-ondes pour la dernière fois، وشوفوني كيفاش راهي تتلاصق في اليد. هنا ما c'est-à-dire pas la peine de paniquer. واش نديرو؟ كي نزيدو لها الملح رايحة تتماسك وتولي عجينه normale وما راحيش تتعب فيكم والو. Donc انا زدت حوالي ملعقة صغيرة معمره مليح مليح بالملح، parce que درت à peu près 1 kilo de semoule. نزيد عليه ملعقة كبيرة نتاع الماء، نسيي كيفاش نخلط bien bien الملح هذاك مع الماء. وهنايا la même chose، نسيي كيفاش ندخل هذا الماء والملح داخل العجينه. وكي نكمل هاد l'opération تشوفوا الفرق العجيب اللي داخل هاد العجينه. Alors en espace d'un quart d'heure شوفوا كيفاش ولات، وهذا بدون اي تعب، راني برك ندخل في الماء هذاك، donc ما رانيش نعجن فيها. En plus راهي ملساء، راهي مطاطيه، elle est très très agréable à travailler، وتصيبوا راحتكم وتقولوا انا الشاطره. شوفوا كيفاش ولات العجينة تاعي. نسيي كيفاش نخليها ترتاح aussi 10 minutes ولا un quart d'heure، ولا حبيتو ما تخلوهاش، قرصوها directement وديروها des boules. و les boules هذيك لازم تمسحوهم كامل بالزيت الزيتون وتخلوهم يريحوا. هادوك obligatoire، لازم تخليهم يريحوا une dernière fois. هنا نجوزو la sauce تاعنا. Donc la sauce تاعنا لازم نديروها في un récipient، لازم يكون القطر تاعو كبير نوعا ما. نزيد عليه ماء، نخليه يغلي. كي بدا يغلي نضيف عليه الملح، نضيف عليه بصلة مقطعة، نضيف عليه حبة طماطم مقطعة، ونضيف عليه هادوك les épices اللي درتهم déjà معاكم. Donc شوية فلفل كحل اللي ما عندهاش، donc هاد le mélange d'épices، شوية فلفل كحل، شوية نتاع كزبر، وشوية نتاع كمون يكونوا مرحيين، و bien évidemment زيت زيتون. Donc لازم تكون بقوة، à peu près 2 cuillères à soupe ولا 3، donc على حساب la quantité تاعكم. نخليوها حتى تبدا، voilà، تشوفوا بلي خلاص la sauce تاعنا بدات تطيب، ثم نبداو نشكلو في العجينة تاعنا. Donc هنا راني زدت تانيك طماطم مصبره، نسيت ما قلتها لكمش. نزيدو هذيك الطماطم مصبره ونتكلوا على الله ونبداو نشكلو في العجينة تاعنا. نبداو bien sûr وحده بوحده. Donc نسيو كيفاش نديرو على une surface لازم تكون عندها déjà زيت. Donc انا نخدم هكاك فوق ال potager على الماء directement باش نجبد كيما حبيت. وشوفوا الروعة نتاع سميد هذا. نقول ليندا، هي صاحبتي، هي اللي عطاته لي، نقول لك شكرا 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 شكرا. نبداو نجبدو غير بشويه، donc هكا باش العجينة تاعنا تبقى كيما راهي وما تثقبش. Voilà، نسيو كيفاش نجبدوها غير بشوية بشويه، والطريقة راهي تعبر عن نفسها في هاد la vidéo. انا سييت كيفاش نديروها هكا، donc ما نجبدوهاش مليح مليح، parce que كي نرفدوهم ونطيبوهم في la sauce هذيك، donc ما لازمش يكونوا ارقاق مليح مليح، sinon راهم c'est-à-dire يذوبوا في هاد la sauce. Donc voilà. Donc شوية بشويه. Donc تقدروا تسيو la première، la deuxième. الصراحة je ne suis pas experte في هاد العجين sincèrement، بصح كي شفت هاد la méthode وليت vraiment ما نعجز باش نديرها، وراني نتعلم معاكم صح. Donc ما عنديش بزاف، نقدر نحسب شحال من خطرات درت انا المسمن ولا sincèrement، بصح هاد la méthode راهي تعاونني بزاف كيفاش ندير le maximum باش نديرهم، و bien sûr نفرح بهم ولادي وناس داري bien évidemment. الواحد لازم toujours يسيي كيفاش يدير عفايس، surtout الولاد صغار، parce que انا نتفكر ماما كي كنا صغار دايما دايما اللي نشهيوه طيبها لنا. Donc نسيي كيفاش ندير la même chose لولادي. Donc toujours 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 نسيي كيفاش ندير لهم، surtout الاطباق هادو traditionnels كي لازم يعرفوهم ولازم نخدمهم ولازم نريوسي كيفاش نخدمهم. Donc c'est ça le challenge quelque part، وربي يدومها علينا وعليكم. شوفوا كيفاش راهم هنا les trois dernières، فتتهم كامل ودرتهم في هذيك العجينة باش يولوا هكا صلصه. Donc حبيتو تاكلوهم هكا في الصلصه، donc راهي كي تكون سخونة تنحي البرد، تنحي الغمه، تنحي كلش. زينتها بشوية هذاك تاع المعدنوس برك pour les photos، donc parce qu'en réalité ما عندهاش معدنوس من الفوقه. نقول لكم شهيتكم ان شاء الله في الجنه، وان شاء الله ان شاء الله رايحين تجربوا هاد الوصفة وتخلوني التعليق كيفاش خرجت معكم العجينة هذيك. Malgré الصحة تاع ولادي راهم شوية هاد الايامات، و malgré وليدي صغير والله غير جاز عند الطبيب في الصبيحه، بصح ما قدرناش نقعدو في الدار وكاين la neige في les hauteurs. Donc سيينا كيفاش نديرو ليهم شوية costaud، parce que c'est la première fois qu'ils voient la neige. Bon، ils l'ont déjà vue، بصح كانوا صغار وما يتفكروهاش. دوكا راهم الله يبارك شوية كبروا، donc وراهم يتفكروا والفرحة تاعهم هي l'essentiel. Donc نسيو كيفاش نديرو لهم هكا le maximum باش voilà، pour qu'ils aient une bonne enfance، pour qu'ils aient de bons souvenirs، وباش يتعلموا كامل العفايس، يتعلموا كامل واش كاين واش ما كاش، واش هو الثلج، واش هو الصيف، واش هو voilà. نتمنى انه هاد la vidéo نالت اعجابكم. Donc ما تنساوش تخلوني في les commentaires واش حبيتو ندير لكم، واش حبيتو voilà نبارطاجي معاكم. اذا حبيتو نبارطاجي معاكم des routines قولوا لي، اذا حبيتو نبارطاجي معاكم وصفات قولوا لي، اذا حبيتو نبارطاجي معاكم des astuces كيفاش راني ندير مع ولادي قولوا لي. ونتمنى voilà نتمنى انكم تبارطاجيو هاد la vidéo مع votre famille et vos amis، هكا باش يقدروا voilà يستمتعوا quelque part بهاد المناظر. شوفوا la vue panoramique اللي عندهم دارنا en face تاعهم، هذا من طاقة تاع الصالون تاعهم. شوفوا، c'est juste merveilleux. انا كي نكون ماشي مليحة لازم برك نطلع لدارنا هكا باش نولي vraiment je me régénère. Voilà، هذه هي الكلمه. الله يبارك على بلادي، ربي يحفظنا كامل وربي يحفظ كامل les Algériens. شوفوا les dernières minutes قبل ما نوليو. Donc شميسه راهي في الغروب، ما بقى لي غير نقول لكم نشوفكم ان شاء الله في الفيديو القادمه. بقاو على خير.